يا جماعة، تربص جوان راهو على الأبواب، وهو آخر محطة قبل الجد وتصفيات المونديال. كامل على بالنا باللي كاين ماتش كبير مع هولندا. بصح السؤال اللي راهو محير الأنصار، شكون هو المنتخب الزاوج اللي راح تبرمجي معاه الفاف؟ كاين ثلاثة أسماء فوق الطاولة، وكل واحد وكيفاش. الأول هو البيرم، كانت كاينه اتصالات معاهم من قبل بصح ما مشاتش. البيرو راهي في المرتبة 53 عالميا، بصح ما تاهلوش للمونديال الجاي. ال deuxième هو بنما، وبالنسبة ليا هذا هو احسن خيار. بنما راهي في ال top 33 عالميا ومتاهلين للمونديال، وراح يلعبوا في مجموعة قوية فيها انجلترا وكرواتيا، يعني test حقيقي. والثالث هو هندوراس، مرتبه 82 عالميا، عندهم خبره بصح مستواهم راهو متذبذب شوية. بصح الحاجة اللي راهي تحير، وعلاش بيتكوفيتش مركز غير على لاتينو؟ وعلاش رانا مهمشين قارة آسيا؟ شوفوا برك الأردن وش دارت في كأس آسيا، ولا منتخب العراق واليابان. هادو منتخبات يلعبوا كرة عصرية وتكتيكية، وكانوا قادرين يفيدونا بزاف في هذه المرحلة. يا هل ترى راكم مع خيار بنما والكرة اللاتينية، ولا تشوفوا باللي كان لازم نلعبوا مع الأردن ولا العراق ونشوفوا مستوانا مع آسيا؟ عطونا رايكم في les commentaires، وشكون المنتخب اللي تتمناو تشوفوه ضد الخضر؟